السلام عليكم، شلونكم أهلنا الطيبين؟ يا رب تكونون بخير وصحة وسلامة يا رب يدوم. إن شاء الله عيد أضحى مبارك علينا وعليكم وعلى أمة محمد. أبدأ الشغل وياكم بالصلاة على محمد وآل محمد. حبايبي، هنا أنا عندي هاي القلبية وعندي هذا الموديل راح أشتغله بهذا السوتاج العريض. باعوا، بهذا السوتاج العريض هنا أنا رسمت هذا الخط الأول وهذا الخط الثاني وهذا الخط الثالث. وش راح استعمل وياه بنهاية هذا السوتاج العريض؟ راح اخلي هاي الدموع. ماشي حبايب، نشتغل ونقول بسم الله. من البداية كلكم خلوا لي لايك، لا تنسوا لي اللايك اللايك اللايك، هو اللي يصعد الفيديو. يا احلى اخوة وعائلة على قلبي وعزيزين كلش. هلو متابعين عمام غسول، شلونكم حبايب؟ لا تنسون اللايك. أنا صديقتكم فروحة، حبكم كومة. أحبكم كومة. حبايب، هنا أول شيء نخيط هذا السوتاج، أول خط هذا السوتاج. ليش؟ قبل البرواز، على مود باعوا، على مود هذا شو اسمه يكون باعوه خشن ويأذيهم للزبائن، فلازم نخلي أول شيء الشريط. أنا راسمة ومخلية خطوط أمشي عليهن. هنا يباعوا حبايب، أقطعه وراح أطبقه باعه للداخل على مود لا يبقى. هنا حبايب شوفوا هسه خليت هذا ابو الدموع باعوا هنا بنهايته وكفيت هذا عليه. شوفوا على مود اطلع بس الدموع، ما اريد اطلع هاي الشناديخ مالته الزيادة. باعوا هسه هذا البرواز، باعوا من يطلع عندي كبر بالبرواز دائما اسوي بيه كسرة صغيرة. شوفوا طبعا خلينا نشوف اليوم ثلاثاء، شوف هذا الفيديو شو وقت ينزل عندكم، يا يوم، يجوز بعد شهر بعد اسبوع، لان عندي هواي فيديوهات قديمة دا انزل لكم بيها. هنا أنا كملتها. هسه هنا أنا باعوا بلشت بالتقلات الخارجية. هنا أنا هاي باعوا، هنا أنا هاي الشغلة كلش مهمة لكم. باعوا هنا أنا باعوا هنا أنا مو هذا السوتاج خليت عليه شو اسمه البرواز. باعوا هنا أنا ايش راح نسوي؟ ما راح أدخل البرواز كله، باعوا راح أخلي بيه مجال نص سنتيم، تدرون على مود لا يأذي رقبتكم. شوفوا مو كلي تباعه، هسه مو كلي تقلبت البرواز، خليت منه على جهة. شوفوا بس من الوسط، لأن عندي بالوسط. هسه هذا الشريط ادخله وهذا السوتاج. شوفوا من النهاية. هسه هنا حبايب هاي البرواز الخلفي. حبايب شوفوا هسه هاي الاردان ربطتها هنا، باعوا الكتف وباعوا الشغل، خليت لها النوب الذهبي هنا، عجبني هذا خليه ذهبي على حفرة الرقبة على مود لا تبقى فارغة. باعوا هسه هاي بس راح اقفل القلبية منا ومنا، شوفوها قدامكم. وهسه حبايب هاي القلبية كملتها وياكم، شوفوا شغلها. اشتغلتها بهذا اللون الذهبي مع بالردان، خليت لها هذا السوتاج، وبألف عافية عليها الأم سارة. هاي صديقتي أم سارة، لونها حلو وشغلها حلو. أترككم في حفظ الرحمن وأشوفكم بخير ومع السلامة.